كم دقيقة؟ اشيل كرسي 3 دقائق لحد ما يفتح الدبل. الحكم الثالث شنو يشيل بيضة هو الكرسي يا يشيل صديق؟ الكرسي. هذا لحد شو اقول لك؟ شيل شو الكرسي حكم، يعني شنو اشيل؟ شنو يشيل الكرسي؟ صدق هذول يضحكون. شنو يشيل الكرسي؟ لا شنو؟ شنو؟ يقول له شيل هاي تصدق. يعني عادي شيل الكرسي، شنو يعني؟ انت كل شيء شيل على الكرسي، بس انت شيل الكرسي بعد. اي حب. ذاك عندك ذاك، مو قلت لك افحصك. ايوه، انا اقول له ايه، لا مو مشكلة، صح، اي والله. شكو؟ والله انا يقول لي شيل الكرسي، اقول له اي والله ما يخالف. ها ايش بيك حبيبي ازاد؟ حكمين. ما يخصني. ها شنو حكم الثالث شنو؟ الحكم الثالث بيضة واحدة تاكل وتخلي بحلقك. شنو هاي؟ شنو هاي بيضة؟ شنو هذا؟ تحط البيضة بحلقك وتنفك حلقك.